هون عم نعمل test على اختراع جديد. هذول مثل ال cups، small cups معمولين من الكريب. okay، كل وحدة بشكل، كل وحدة منهم كريبيات العادة منهم معمولين بالتيفال مثل هدول، معمولين كلهم محمصين بالميكروويف. نحن نعمل شي له علاقة بال banana split. okay، وين بدك تروح تبعدي لي على شو الحكي؟ هاي salade de nuit، salade de fruits. هلا صارت على آخر وحدة. thick أكتر بده يكون. L'appétit. هاي بس ناقصها بوظة. okay، هيك بنحط لها شوية صوص لنشوف شو بتضاين مع الصوص. okay، انا خلص تصوير، رح نكمل تصوير، تصوير photos.